السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم وصفة صيفية سهلة ولذيذة بزاف، glace بالسويهلة ما فيهش لا كريمة ولا تعقيدات، وكيجي بارد خفيف منعش في هاد الحرارة. على بركة الله، كنضيف كيلو ديال السويهلة اللي كنزول ليه القشرة ديالو، وكنضيف عليه كاس كبير ديال العنبة ديال السكر glacé، وكنخلط المكونات في الخلاط الكهربائي ونطحنو مزيان مزيان حتى يطحن معايا ويولي بحال الكريمة. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا الطريقة والمكونات بالضبط، وصدقوني غادي تعجبكم من اول لقمة. الا كنتي اول مرة كتشوفيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. بعد ما طحنت المكونات مزيان غادي نخويهم في السوبيره وغادي نضيفهم ليلة كاملة في المجمد حتى غادي يبرد مزيان ويتجمد هاد ال glace، وغادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. غادي نسد عليه مزيان وغادي نضيفوه في المجمد ليلة كاملة. ها هو ال glace ديالنا، خرجته من الثلاجة وجد بسهولة للتقديم. كيجي بارد كريمي منعش بزاف، الصراحة كيشهي في هذا الجو السخون، واللي ذاقو غادي يطلب منكم تعاودوه مرتين. نقدموه في الكؤوس صغار او كؤوس كبار، ونزينوه بالشوكولاته وحبيبات الشوكولاتة، كيعطيو منظر واحلى مذاق. نتمنى تجربوه وتشكروني رايكم في التعليقات. ما تنسوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، وشكرا على المتابعة، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.